ولكن أقول أنني أنا ضحية هاد العائلة، لا هذاك سميرة، وضحية وسعاد أقديم، ضحية العائلة الأخرى. ياك هذه عدوة ديالي، وأقول الحق حيت نتوما ما تقدوش تقولوها. ايوا عندك كلشي مقلوب الشريف، سحبني ذكي، دابا وليتي بهلول. سمح لي والله الا بهلول في هذه القضيه، بهلول. يلا سير. فرق بيني يا ربي تكون في الاستماع، انت ما فاهم والو على هذه القيبه، ما يمكنش. يا ويلي نسيتي ال live اللي درتيه واحد النهار في العشيه، لابس تيشيرت صفر، شنو قلتي بالضبط؟ يا ويلي يا ويلي. وبينكم هو انني انا اقول الحق ولا اخشى احدا. هذا ماشي حق اخويا، خربقتيه هنايا، نقول لك من هنا. وذاك ال live ديال تيشهد ضدك، ها كيف غنديروا لك؟ ودابا تتنفي الفكرة ديال المؤامره، شي حاجة ما راكباش، donc المؤامرة ما كاينش في الاصل، ما كايناش بتاتا. يلا. علاش؟ لانه المتابعين ديالي علمتهم على الحق وتبعوني انني على حق. ويلي ويلي ويلي. ما غاديش يغضبوا عليا. ايوا اليوم غادي ياكلوا شوية ديال التبن، حيت هما شافوني على حق، ولما اقول كلمة الحق تيمشيو معاها. اما